بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. تعالوا شوفوا بقى غدانا ايه النهارده. فراخ محشي وملوخية خضرة وشوربة لسان عصفور. بس كل الحوار ده انا مش هعمل معاكم غير الفراخ بس. في فراخ مشوية على الفحم، عمالة اقول اللي عايزة اعمل فراخ مشوية على الفحم وخايفة من الحر. بس لا بقى ايه، قررت ان انا اعملها بطريقة جميلة. انا جايبة وراك عشان خاطر الوراك مش بتستحمل السوا، هفتحها كلها كده خالص لحد ما تبان العظم. انا كنت عايزة اشيل العظم خالص، بس مش مشكلة، يعني هي الوراك ما تستحملش. حتى لو كان الصدور برضو مش برضو معاكي كده ومش هتستحمل. بصراحة انا كنت جايبة الفراخ من الليل، فانا عملتها وتبلتها لحد تاني يوم لما جيت اعمل غدانا. شوف بفتحها ازاي. بس لحد العظمية كده. كنت هتشوي فراخ على الفحم، تحاولي ان انت تفتحي كله عشان لما تيجي بتاكلي فراخك تبقى ما شاء الله زي الفل. طبعا تتبيلة المشاوي معروفة، البصل والثوم والطماطم والليمون والخل، وهضربه في الخلاط لأن الكبة بتاعتي باظت. اما ربنا يسهل ان شاء الله، نشوف هنصلحها ولا نعمل ايه. بس ضربته كده، وهحط بس فلفل اسود، وعشان انا معايا الخلطة بتاع المشاوي دي يا جماعة جميلة جدا. حطيت فلفل اسود وبابريكا وملح، وطبعا معلقة كبيرة كده من خلطة المشاوي، وحبة زيت طبعا ان هي تتشوي مفيهاش معلقة. وحطيت معلقة خل على فكرة. تلاقي الفراخ ده غير بقى النقع بالخل والليمون ومحلول النقع اللي انتوا عارفينه. وحطيتها في التتبيلة دي لحد تاني يوم. لو ما عندكيش وقت هاتي فراخك الصبح واعمليها لحد ميعاد الغدا بتاعك. هي ما خدتش معايا ما شاء الله، يعني تلت ساعة على الشوي، يعني ما خدتش حاجة. بس تدخلي كل التتبيلة فيها كده من جوه ومن بره، واسيبيها بقى عشان تشرب في التتبيلة الجميلة دي. ومعايا كام جناح كده برضه حطيته معاهم كان عندي. كل ما الحاجة تبقى متبلة كل ما تبقى جميلة في الأكل، خاصة الفراخ البيضة يعني. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. قعدت تاني يوم. بص أنا جايبة صينية أهو، والله العظيم عندي الشواية. بس دي بقى أسهل بكتير عليا إن أنا أطلع الشواية تاخد لها فحم كتير جدا. لأ، ده انت لو نص كيلو فحم عندك هتشوي بيه. حطيت ورقة فويل وحطيت الفحم على البوتاجاز لحد ما ولع زي ما انتوا شايفين كده، وحطيته في ورقة الفويل. وبعد كده حطيت في الشبكة بتاعة الفراخ. ده اسهل بالنسبة ليكي جدا جدا يا حبيبتي ان انت تشوي عشان ما تكسليش وتقولي شوي وحر، وفعلا الدنيا حر كده. انا عندي فوق البوتاجاز مباشرة الشفاط كمان اصلا. يعني عندي المطبخ بتاعي فيه بلكونة كمان، بس انا طبعا قافلاها وحاطة فيها سلك ما بفتحهاش بصراحة. بس حتى الشفاط يعني كده فوق المطبخ فوق البوتاجاز مباشرة. هي ما خدتش حاجة والله. انا بسهل عليك الامور. انا واحدة من الناس ما بحبش الحاجة اللي من بره ايا كانت. انا بعمل كل حاجة في البيت بفضل من ربنا. ما بحبش اشتري اي حاجة من بره ولا اكلها. حاجة البيت دي اللي تعمليها واثقة فيها زي الحاجة اللي تشتريها من بره. ولا الفرخة الكيلو اللي بيبيعوها مشوية ب220 جنيه. والله العظيم ب220 جنيه الفرخة المشوية بره. لكن انت هتجيبي 4 وراك ولا 5 وراك ولا كيلو ولا بتاع ب80 جنيه، وهتعملي أحلى أكل في بيتك لولادك. الأيام اللي احنا فيها دي محتاجين كتير إن احنا ندبر أمورنا يعني.
بصي الدخنة كلها طالعة عندي على فوق على الشفاط مباشرة على البلكونة بتاع المصنع، عشان ما تقلقيش ولا تعمل يعني، حتى لو عندك شباك برضه هتطلع منه، وهتفضلي بقى تقلبي فيها كل شوية على الناحيتين لحد ما تستوي معاكي. تفضلي تقلبي كده كل شوية، تقلبي من هنا حبة ومن هنا حبة. يعني سبحان الله، يعني عمالة أقول عايزة أعمل وكسلانة، والموضوع مش محتاج كسل يعني. موضوع سهل جدا. بصي الحتة بقول لكم، بصي الحتة دي هتوقفي كده حتة الفراخ بتاعتك ولحد ما تحمر برضو معاكي، عشان متبقاش فيها حتة بيضة ولا حتة نية. طبعا عبال ما كنت بشوي الفراخ كنت بعمل الأكل جنبي. أنا على طول عندي الحمد لله يعني، على طول شوربة على طول عندي في الفريزر. طلعتها عملت جبت كرنباية خدت نص كيلو رز ب20. الكرنباية ب20 جنيه خدت نص كيلو. وبعدين احنا أكل على قدنا جميل، أكلنا صغنن كده وقليل وجميل. أنا بعمل أكل يوم بيوم كده قليل وحلو. خلص أكلنا، عملنا حبة محشي ما شاء الله. الفراخ بصوا قدامكم عاملة ازاي، عملنا شوربة لسان عصفور وملوخية خضرا. تعالوا اتغدوا معانا حبايبي، حطوا لايك بالله عليكم تشوفوا لي الفيديو. أحلى ناس وأحلى متابعين في الدنيا، تسلمولي كلكم على راسي من فوق حبايبي.